صحيح. ابو كرار، عندك التربية مباشره، تحياتي. لا، هذا مباشرة، خلص. سلام علي. ابو كرار، المعلومات اذا تسمع نداء ابو التربية ناداك خلص، وابو القانون خلص. التربية خلصت، قانون خلصت، علوم خلصت، هسه جينا ابو الواحد صار. اشكرك، مساء الخير عليك ابو كرار، موقف كلية جيد ومستمرين بدوام مسائي. والإدارة بعدها والهندسة بعدها. بارك الله فيك. ذولا بعدهم علوم الحاسوب ما يندرى بعدهم. هذه تربية رياضية خلصوا.